والآن مع برنامج نكت تبكي من الضحك. احكي. شحكي؟ شنو شحكي؟ احكي لك نكتة. نكتة على الحبل. حبل لو جاب. يعني شنو؟ يعني حبل لو جاب. جاب له رصاص. رصاص لو كتشب. كتشب واسكت لعد. لا تأخذ الأمور بشكل جدي، أخذها بشكل بيبيتي. هاي فد يوم واحد سكران شافوه ياكل بخاشوقة طويلة، قالوا لي ليش تاكل بخاشوقة طويلة؟ قال لهم والله الدكتور قال لي ابتعد عن الاكل. هاي مرة حرامي طاب على بيت لقى رجال وزوجته، فلزم زوجته وحط السكينة برقبته وقال لهم اعطوني الذهب الموبايلات. فالرجال قال له اخذ كل شي بس عوفها. فهذا الحرامي عينه قامت تدمع وقال معقولة اكل حد هسه رجال يحب مرته؟ فالرجال قال له لا، بس مرتي راح تجي بعد ربع ساعة. هاي فد يوم الشيطان انهزم للعراق، قالوا لي ليش انهزمت؟ قال لهم علمتهم على الغش وعلى الحواسيم، بالاخير اخذوا بيوت وكتبوا عليهن هذا من فضل ربي. هاي فد يوم واحد اسمه مفتاح مات واهله ما زعلوا عليه. ليش؟ لان عندهم نسخة ثانية. هاي مدرس سأل طالب سكران قال له ادخل كلمة سكر في جملة مفيدة، فالطالب قال له شربت الشاي في الصباح. بعد وين السكر؟ بالشاي. هاي اكو فد يوم واحد عنده ليرة بتركيا، ليرة حديدية كانت معوجة، فوداها للحداد يعدلها. فالحداد قال له روح ربع ساعة وتعال، فهو راح ويجاوره ربع ساعة، كمل له الليرة. قال له ايش قد الحساب؟ قال له ليرة. قال له خذها. زين انت تدري اذا قعدت ب3 بالليل وصيحت بصوت عالي 3 مرات شي يصير؟ ايش راح يصير؟ راح يجاوبوك يموتك قتل. هاي اكو فد يوم طالب سأل المدرس قال له أستاذ يصير الواحد يتعاقب على شي ما سواه؟ قال له لا طبعا حبيبي. قال له لعد اني ما سويت الواجب. هاي فد يوم واحد تأخر الراتب مالته وقاعد ما عنده مصرف ضايج، كان مرته نزعت المحبس مالتها قالت له هاك حبيبي هذا المحبس مالتي بيعه وتصرف بيه. فهذا ظل يبكي يبكي يبكي، هي قالت له حبيبي لا تبكي هذا المحبس انت جبت لي اياه. قال حبيبتي ما هذا المحبس مو ذهب. هاي اكو غبي قرر ينتحر، صعد للسطح فشاف الناس كلها التمت بس ما انتحر. ليش؟ لأن نزل يشوف شكو. هاي فد يوم واحد سلم على غبي قال له شلونك شلون صحتك؟ الغبي قال له ما صحتني انا جيت. هاي اكو 3 جهر راحوا على ابو دكان، فواحد منهم قال له عمو عمو اريد نفاخه، فراح ابو الدكان جاب درج وصعد يجيب نفاخه ونزل. فالثاني قال له عمو انا هم اريد نفاخه، فقال له عمو انا مو هسه صعدت غير تقول. فراح صعد جاب نفاخه، فبوع على الجو الثالث قال له عمو انت هم تريد نفاخه؟ قال له لا، فنزل كان يقول له عمو اريد نفاختين. أفد يوم واحد متدين تحارش ببنية ذبلها السبحة. واحد خابر زوجته قال له طلع. شنو ما افتهمت؟ هذا واحد خابر زوجته قال له حضري نفسك اليوم نتغدى برا. رجع من الشغل لقاها حاطه الصينيه بالشارع. هاي فد يوم غبي يشتغل كهربائي، جتي عليه وحدة مرة قالت له الجرس مال بيتنا عطلان تقدر تجي تصلحه؟ قالها تدللي، شغلة نص ساعة واني يمك. اجت ورا ساعتين، قالت له خويا شو ما جيت صلحت الجرس؟ قالها والله جيت ادق بالجرس ما حد طلع لي. فد يوم واحد سأل عراقي، قال له انتو ليش حكيكم بس شب وستم سب وشتم؟ قال هذا يا كلب ابن كلب قال لك. مرة واحد اهله علموه الادب والاحترام، قام يدق باب الثلاجة قبل ما يفتحها. فد يوم واحد امه قعدته من النوم، تأخر على الدوام، قالت له قوم يما تأخرت على دوامك، فهو مطفي، قام لبس بدلة اخوه الشرطي، وقف قبال المراية، كان قال بعم غير مطفية، قعدت اخوي عبال هاني. اكو فد يوم واحد ديمشي ويا حبيبته، فحبيبته قالت له اريدك تقول لي حكي يخلي قلبي يدق بسرعة، قال لها اخوك ورانا. ولا اقدر ولا. اكو فد يوم واحد الفار لعب بعبه قبل ابو زيادة. واللعب لعب بعبه. عبه. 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 لو خاله. عبد الله، عبد الله. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.